بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما مد الأرض، كما نحمده على ما بسط السماوات، ثم زين الأرض بالحبوب والثمرات، كما زين السماء الدنيا بالنجوم والسيارات، ثم انتخب الأرض للوحي والرسالات، ففضل البشر على جميع المخلوقات، وفضل أمة محمد على جميع الأمم السابقات، وشرفها بخمس صلوات مكتوبات، فأفضل الصلوات وأزكى التحيات على فخر الموجودات وخاتم الرسالات، وعلى آله وأزواجه الطيبات والصحابة والصحابيات ومن تبعهم من المسلمين والمسلمات. أما بعد، فيا أصحاب أكمل الشريعات، إن الصلاة من أعظم العبادات وأجل الفرائض والطاعات، وهي أول ما فرض من العبادات، وأول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة من المكتوبات. فالصلاة ليست حركات منقولات، ولا تسبيحات معدودات، ولا عادات متكررات، بل هي عبادة عظيمة الأهمية، جليلة الفضيلة، كثيرة الآثار والثمرات. هي صلة بين العبد وربه، ومناجاة بين العبد ومعبوده، ومدرسة لتزكية النفوس وإصلاح القلوب، وسبب لاستقامة الأخلاق والمعاملات. ولذلك قال الله تبارك وتعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فإذا كانت الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، فهنا ينشأ سؤال مهم، ويقف المؤمن مع نفسه وقفة محاسبة ومراجعات: هل نصلي كما أمرنا؟ وهل نقيم الصلاة كما فرضها الله تعالى علينا؟ فلماذا لا نرى لصلاتنا آثارا في حياتنا؟ ولماذا لا تظهر ثمراتها في معاملاتنا؟ ولماذا لا تبدو آثارها في أقوالنا وأعمالنا وتصرفاتنا؟ نصلي ثم نعود إلى ما كنا عليه، نقوم بين يدي الله، ثم نخرج فنفعل ما لا يرضيه. فإذا كنا بعد الصلاة على ما كنا عليه قبل الصلاة، فماذا صنعت الصلاة فينا؟ هذه هي القضية التي تحتاج إلى أن نقف عندها طويلا. فلماذا لا تغير صلاتنا حياتنا؟ ولماذا لا تترك أثرا علينا وفينا؟ عباد الله، ليست العبرة بكثرة الصلاة وحدها، ولا بكثرة الركوعات والسجدات، وإنما العبرة بما تصنعه الصلاة في صاحبها من تغييرات وإصلاحات. فالصلاة التي لا تغير أخلاق صاحبها تحتاج إلى مراجعة، والصلاة التي لا تمنع صاحبها من المعاصي والمنكرات تحتاج إلى تدبر ومحاسبات، والصلاة التي لا تزيد صاحبها خوفا من الله ورجوعا إليه تحتاج إلى إصلاح وتصحيحات. فاسأل نفسك بعد كل صلاة: ماذا تغير فيه؟ هل زادتني الصلاة خوفا من الله ومراقبة له؟ هل زادتني صدقا في الأقوال، وأمانة في المعاملات، وعفة في النظرات، وتحارة في القلوب والنيات؟ فإن المشكلة ليست في الصلاة، فإن الصلاة التي شرعها الله تعالى لا تكون إلا ناهية عن الفحشاء والمنكر، ولكن المشكلة في المصلي الذي لا يقيمها كما أمر، ولا يؤدي فرائضها وواجباتها وآدابها كما يليق بقدرها ومكانتها. وقد علمنا النبي صلى الله عليه وسلم كيف نقيمها، فقال: صلوا كما رأيتموني أصلي. أخي في الله، لا تجعل صلاتك محجة تمر عليها 5 مرات في ليلك ونهارك ثم تعود إلى ما كنت عليه قبل الصلاة، بل اجعلها 5 وقفات يومية لإصلاح القلوب وتجديد العهد وتصحيح الطريق. فلا تجعل صلاتك تكبيرات باللسان وقلبك غائب وذهنك شارد ونفسك متعلقة بالدنيا والملهيات، بل اعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
فإن صلاة لا تغير صاحبها من المعاصي إلى الطاعات، ولا من الغفلات إلى التذكرات، ولا من القسوة إلى الرحمة، ولا من الخيانات إلى الأمانات. صلاة تحتاج من صاحبها إلى وقفات ومراجعات. فأقيموا الصلاة يا عباد الله، وأقيموا معها قلوبكم، وأصلحوا معها سرائركم وعلانياتكم، فإن الصلاة إذا صلحت معها كثير من شؤون الحياة، وإذا صدقت الصلة بالله استقام للعبد الطرق والجهاد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه غفور الذنوب والسيئات.